صباح الخير عليكم ومرحبا بكم سور لا شين يوتيوب لا بيل اسيت ديزيت. راني معكم اليوم باش نديرو خبيزات محشيين ونطيبوهم في المقله كيما بالضبط. يعني مي شنو هاد المره راح نديروه فارسي الافونس هكذاك خضر في خضر ونطيبوه ديريكتومون في المقله. واش فيه مليح، ما فيهش يعني ما راحش نخمروه هاد البطبوط، يعني حنعطيو له وقت قصير في التخمار، يعني واحد 10 دقائق هكذايا شويه اون بروميير ليو، بعد نخليوه شويه برك تاني يخمر لو طون نوجدو لاصاص ديالنا. واش عندنا لهنا؟ راح نبداو بالسوائل. عندي هنايا كاس، انا الكاس ديالي فيه 150 مليلتر، يرفد حتى 180، يعني تقدروا يعني على حسب باش تجيكم من كونتيتي ماشي كبيره كبيره بزاف. فوالا دونك عندي كاس تاع حليب بين 150 و 180 مليلتر. راح نزيد له الحليب ديالي يكون دافي، دونك ان فيغ دو لي تياد، نزيد له ان فيغ دو تياد الماء كيف راح نديرو تياد. فوالا واش راح ندير؟ راح ندير الخميره، نحكم ندير مغرف كبيره تاع بلوتو مغرف ونص تاع الخميره هكذا، يعني باش يخمر بالخف تفاعل رابيد. راح نزيد لهم مغرف تاع السكر هكذا، وندير كاس واحد تاع لافارين. فوالا نخليو الكاس، راح نكيلو به لا سويت. راح نحكم انفوي وراح نخلط هاد الميلونج ديالي هكذا. بليتو فوالا راح نخلطو مليح وراح نزيد دوزيام فيغ تاع لافارين. فوالا دونك هنا اون بروميير ندير زوج كيسان تاع فارينه. كيما راكم تشوفوا هاهي لاباط ديالي مازالت ليكيد، دونك نكمل نخلطها هكذايا مليح وراح نغطيها ونخليها يعني واحد 10 دقائق حتى 14 حتى 15 دقيقه باش يعني يتفاعل لي مليح ويدير لي الفقاعات. لو مومون اللي راهي تخمر فيه العجينه ديالي، هنا واش كنت درت شويه زيت في المقله ديالي في الطنجره ديالي، ودرت البصل ديالي يعني نواسي البصل ديالي، ندبل البصل ديالي. راح نزيد له شويه تاع ثوم مرحي، واللي ما عندوش ثوم مرحي يعني يقدر يدير ثوم عادي. هنا عندي يعني زوج حبات قرعه كنت ربيتهم، 4 حبات زروديه، وعندي اون كونتيتي تاع الزيتون دي نوايوتي كنت قطعته رقيق يعني بزاف. راح نزيدهم للطنجره ديالي هكذا وراح يعني نخلطهم. نزيد ندير يعني تانيت التوابل. واش راح ندير؟ راح ندير شويه تاع الملح، ما نديرش بزاف باسكو يعني الزيتون جاي مالح، وما نزيدش الفرomاج ابري. وهنا نديرو شويه تاع فلفل الكحل، شويه تاع الكمون، وشويه تاع الكركم. راح نخلطهم بيان ونخليهم يعني حتى يذبالوا ويتواساو لي كومبليتوم. نجي الخميره ديالي ابخي ما خليتها 4 ساعات تخمر كيما راكم تشوفوا، راهي يعني شغل خمرت. ها هي فوالا خمرت لي بيان. واش راح نزيد لها؟ راح نزيد لها 4 مغارف تاع الزيت ويل نورمال، ويل دو تورنوسول، زيت سانغو. وراح نزيد لها كاس لا ميزور هذيك اللي خدمت بها، يعني اشاك فوا هذه كاس تاع لا سومولين، يعني الدقيق رطب كامل هذاك تاع العجين. فوالا راح نزيدها وراح نخلطها بيان كوم يلفو. قبل ما يعني راح نزيد هنايا ابخي نزيدوا لها الملح، ما تنساوش ديروا الملح باسكو انا في لا فيديو نسيت ما درت لهاش الملح. وراح نبدا ندير لا فارين باش نطم العجينه ديالي. عندي كاس تاع لا فارين، راح نزيدو يعني تدريجيا هكذا
باش نطم لاباط ديالي، ونبدا نحرك بيدي دو بريفيرونس. واللي عندها بيترا يعني تخدم بالبيترا راح تنقص عليها التعب. هنا راني نشوف بلي العجينه ديالي مازالت طريه، راح نزيد لها تاني شويه تاع لا فارين. فوالا راني كملت الكاس هذاك، نكمل نخلطها بيان. فوالا لاباط هذه خفيفه بزاف يعني وهايله. راح نزيد لها تاني تقريبا واحد نصف كاس اون دومي ميزور تاع لا فارين. هنا براتيكمون راح تكون هذه هي لا كونتيتي تاع الفارينه. دونك شدت لي اكزاكتومون 3 كيسان ونص تاع فارينه باش طميتها. لاباط ديالي هنا كي طميتها فوالا كيما راكم تشوفوا فيها راهي طريه. كنت دلكتها واحد 2 حتى 3 دقائق هكذا كيما راكم تشوفوا. واش راح ندير هنا؟ راح نحلها هكذايا شويه. راح ندير شويه في البلان دو طرافاي ديالي شويه تاع لا فارين، وراح يعني نبدا نقطع في الخبيزات ديالي. يعني نقدر نقطعهم بين 8 حتى يعني 10 خبيزات. هذا الشيء يعني سولون واحد يحبهم كبار ولا صغار. فوالا هكذا راح نحكم كل وحده هكذا نطمها هكذا نطموهم، ويعني وراح نحطهم هكذا سور لو كوتي، نخلوهم يعني يخمروا واحد 10 دقائق ان كار دور هكذا نحطوهم لو طون نكملو لا فارس ديالنا. بوغ لا فارس ديالي ابري ما طابت واش راح ندير؟ نزلت اون كونتيتي تاع الفرomage بلون نورمال، وزدت لها اون بواط تاع الطون. تقدروا ديروا اون بواط 2 بواط تاع الطون. درت طوماط، واذا حبيتوا ديروا الويل وشنو صفيوها من الزيت ديالها. راح نخلطهم بيان. وهنا اكوتي كيما راكم تشوفوا راني حاطه لي بول ديالي، يعني نخليوهم يخمروا تقريبا يعني 15 دقيقه ماكسيموم لو طون. يعني نوجد برك انا لا فارس ديالي، وراح نبدا نعمر فيهم بالوحده. نبداو بسم الله. نحكم اون بول، نبدا نحل فيها يعني بالعقل. اذا شتو يعني ما قدرتوش تحلوها تقدروا ديروا شويه لا فارين في لو بلان دو طرافاي ديالكم. فوالا هنا راح نحكم اون بول نحلها هكذايا بالحلال. نعاون روحي بالحلال باش نحلها، ما تحلوهاش رقيقه بزاف يعني باش ما تتقطع لكمش كي تبداو تابلاتيو فيها. ندير لا فارس ديالي ونبدا نغلق في لاباط ديالي خبيزات يعني نورمال لو بلو نورمالمون بوسيبل. نبدا نطم لي كوتي هكذايا ونبدا نغلق فيها باش لا فارس ديالي هذيك ما تخرج ليش. فوالا نغلقوها بيان. اذا كاين زياده تاع لاباط يعني نحيوه. فوالا نقلبها على الكوتي الاخر. نعاون روحي بالدقيق هنايا، نحط شويه دقيق من التحت ونزيد نرش عليها دقيق من الفوق، ونبدا نحلها بالعقل. تقدروا تحلوها يعني بالحلال بلا عقل يعني ديليكاتمون باش ما تتقطع. سينون دو بريفيرونس يعني حلوها هكذايا بيدكم يا با ميو باش ما يجوش قلت لكم ما تتقبش. وندير لها كي نكمل نحلها كامل راح ندير لها شويه دقيق من الفوق ونكمل جو لا بلاتي بيان هكذا باش يعني لاباط ما تجينيش خشينه بزاف. يعني يجوني ما تكونش عندي لاباط بزاف في الخبيزات ديالي. راح نحط شويه دقيق في لو بلان دو طرافاي ديالي ونبدا نديرها. راح نكمل لا كونتيتي كامل اللي عندي باش نبدا نطيب. وكي نبدا نطيب بيان سور نبدا توجور بلا بروميير اللي خدمتها. ابخي ما كملت يعني طويت كامل الخبيزات ديالي راني حطيتهم هنا في المقله. راح نحطهم يعني ابان وراح نقلبهم هكذا كيما راكم تشوفوا. ما راحش نخليهم يطولوا بزاف هكذا، ونقعد يعني نقلب فيهم باستمرار يعني شويه هكذا شويه هكذا حتى يطيبوا كومبليتمون. فوالا هكذا شويه دو شاك كوتي بلا يعني ما يطيبوا كومبليتمون. راح نزيد غير يشدوا روحهم دان كوتي، راح نزيد نقلبهم ونزيد نطيبهم على لوطر كوتي.
نطيبوهم في مقله. المقله تكون يعني ثقيله شويه وما تلصقش، والنار يعني تكون ماشي قويه بزاف، شويه تحت المتوسط، شويه ناقصه على المتوسط هكذا، يعني باش يطيبوا لي فغردهم. ما تنساوش يعني تسخنوا بيان المقله ديالكم قبل ما تبداو طيبوهم. فوالا هام الخبيزات ديالي ابخي ما كملت طيبتهم كيما راكم تشوفوا فيهم، يعني فريمون خرجوا لي هايلين بنان بزاف. ننصحكم يعني تجربوهم، ما يشدوش كامل الوقت بيسك لاباط يعني ما خمرتها ما والو. فريمون يعني ما تكسروش كاع راسكم باش توجدوهم، وما نحكي لكمش يعني خفاف شوفوا خفاف ريشه جاو هايلين ما شاء الله. فوالا هايله لا غوسيت هذه سيرتو للصيف، واحد باش ياكل شويه حاجه خفيفه. فوالا وهنا درت لاصوص ميزون اللي كنا ديجا وجدناها من قبل. فوالا سيتي لا غوسيت ديالنا تاع اليوم، ان شاء الله تسيوها وان شاء الله تعجبكم. يا بيانتو ان شاء الله بور اون اوتر غوسيت. يعطيكم الصحه.